المؤتمر اللي اتعمل او ورشه العمل اللي اتعملت امبارح والنهارده دي خطوه رائعه على الطريق الصحيح اللي احنا نقدر نوصل لرؤيه واضحه لكيفيه النهوض او اصلاح المنظومه الصحيه في مصر. معانا خبراء من بره اللي هم مصريين بالخارج، ناس ليهم باع طويل جدا جدا في اصلاح منظومات صحيه كتيره في الخارج. ادونا ارائهم اللي احنا بنستعين بيها واللي احنا اخذنا باجزاء منها كتير واللي هي اوريدي كانت متوافقه مع افكار مصريه موجوده في الداخل، وقدرنا نخرج بتوصيات إن شاء الله لو اتعمل بيها المنظومة الصحية في مصر هتكون على الطريق الصحيح، إن احنا يكون عندنا علاج سليم، طبيب متميز، طبيب عنده خبرة، هيكون في أداء رائع للمنظومة الصحية زي ما كلنا بنتمنى إن احنا نشوفها.